هنيئا للفريق الوطني بالتأهل ديالو الى نصف النهائي. المقابلة ما كانت سهلة كما كانوا كيظنوا بزاف ديال الناس. المقابلة كانت صعيبة على الفريق الوطني بحكم المنتخب السوري كان راجع بزاف اللور وكان منظم. شفنا بزاف ديال الاشياء اللي هي تحسنات في الفريق الوطني، بعض المؤاخذات على بعض العناصر اللي كتشد الكره بزاف، كما كنقولوا بالعامية ديالنا طماعه، وكيزيدوا فيه بعض شويه. فكنتمنى يتحسنوا هذه الاشياء مع مؤاخذة اخرى اللي هي التسرع في الفرص اللي كتكون سانحه التسجيل، كيكون القرار خاطئ. على العموم، المقابلة كما قلت مقبولة مقارنة مع المقابلات الاخرى. تحسن في الفريق الوطني، شفنا حماس كبير، شفنا واحد لعب رجولي، شفنا قتالية اخر المقابله. على العموم، هنيئا للفريق الوطني. كنتمنى السي سكتيوي يخدم على بعض النقاط اللي هي كانت في المقابلة مع بعض العناصر. عاد تكون الى خدموا على هذه الاشياء هذه غادي تكون المقابلة الجاية غتكون مزيانه. كنتمنى حظ موفق للفريق الوطني، لانه المقابلات كاملين ماشي ساهلين، كاين بزاف ديال الاكراهات في الفريق الوطني، وكنتمنى حظ موفق للفريق الوطني. ما تنساوش الى وصلتوا حتى لهنا في الفيديو، ما تنساوش تابوناو معنا في الصفحة وتفاعلوا معنا وخليو لنا كومونتيرات ديالكم على الاداء ديال الفريق الوطني. نتوما كي جاتكم المقابلة مقارنة مع المقابلات الاخرى؟